بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وسلم. أهلا بأغلى متابعين، وشكرا على تشريفكم لقناتي، وشكرا على دعمكم ليا. في البداية ما تنسوليش من الدعم باللايك والشير والسبسكرايب. في الفيديو كارثة جديدة في بيت شيرين هتعصف بحياتها الزوجية، لأن الكلام اللي هتسمعوه خطير جدا. أوكي، يستطيع أن ينفي ولا يجد أمامه سوى هذا الحل نتيجة الصفعة الكبيرة التي تلقاها أو ضربها لنفسه في الغطرسة التي تعامل بها، أو التي في الغطرسة التي مارسها ضد شيرين، وفي يعني هذه الفوقية التي يتعاطى فيها مع فنانة كبيرة كشيرين، وبالتالي يعني كشف عن وجهه واستطعنا أن نسقط الماسك عن وجهه ووجه ابنه. يستطيع أن يتقدم بشكوى، وعليه في هذه الحال أن يقدم للمحكمة تقرير ينكر فيه أن هذا صوته. نعرف أننا في زمن بصمة الصوت. عليه أن يقدم هذا الدليل العلمي الذي لا يقبل الشك. نحن شرفاء لدرجة نستطيع أن نواجه بها ولا نهرب كما يفعل هو. في السر يقول شيئا، وفي العلن يهرب ويدعي شيئا آخر. وعلى كل حال نحن لا نعرفه ولا نكن له أي ضغينة. وفقه الله، ونرجو أن تستفيق شيرين مما يعني نرجو الخير لشيرين. نحن قمنا بعملنا، هذا عمل استقصائي تطلب منا حوالي 6 أشهر أو أكثر شغل، وكان هدفنا الدفاع عن المظلوم وتسديد ضربة للظالم، وهذا حق. وبالتالي لا نقدم أي معلومات عن كيفية هذه العملية الاستقصائية الصحفية، وهي حق، هي حق، خصوصا عندما يدفعك إيمانك وأخلاقك وضميرك لأن تدافع عن فنانة كبيرة، أو حتى عن إنسان، يعني عن فنان كبير أو حتى عن غفير. تصبح كل الوسائل متاحة، ونحن لم نفعل شيئا سوى أننا استصرحنا بطريقتنا، وهو يعني لم نخنقه، لم نصوب إليه السلاح، لم نعتدي عليه. كانت اتصالات، وكان يتحدث الرجل. ما أوقعه طبعا ذكاؤنا، لكن استخفافه بالناس كما يستخف بشيرين.